محمد العربي بمهيدي أو حكيم الثورة كما كانوا يلقبوه، الرجل الشامخ بقامته والمرعب بابتسامته، جاء من أقصى الشرق من عين مليلة، زاد عام 1923 وكان الابن الثاني في ترتيب الأسرة. لعب العربي دور كبير في تحضير الثورة المسلحة وساهم في إقناع الشعب بالمشاركة فيها، وقال مقولته الشهيرة: يلقوا بالثورة إلى الشارع سيحتضنها الشعب، وولى قائد المنطقة الخامسة اللي هي وهران، وعينوه بعدها عضو بلجنة التنسيق والتنفيذي للثورة الجزائرية. اعتقل محمد العربي بمهيدي نهاية شهر فبراير 1957، ويأس الجنرال الفرنسي بيجار هو وعساكره باش يدوا أي اعتراف أو وشاية بالمجاهدين، بالرغم من العذاب اللا إنساني والرهيب اللي مارسوه على العربي، لدرجة أنهم سلخوا جلد وجهه بالكامل، وبعدها قرروا يعدموه. وقف أمام حبل المشنقة وطلب ما يغطوش عينيه ويشوف اللي راح يعدموه. حتى الجنرال بيجار رفع يدو تحية ليه وقال: لو امتلكت واحد من أمثال العربي بمهيدي لغزوت العالم. نفذ عليه الحكم والابتسامة الشهيرة على وجهه، وكانت بمثابة رسالة، وكأنه كان متيقن بأن الجزائر راح تتحصل على الاستقلال.